Viva المغرب. حنا بغينا نربحوا كاس العالم، وعاش الملك الحسن الثاني، وعاش المغرب كله، عاش العرب كاملين. وحنا منا ما يديوهاش. Viva المغرب و viva لابوكا وديما نلعب الكره العالم كامل ديال هاد المغرب، وعاش الشعب المغربي. Viva ال Maroc. لا عليها فرحة، الله يجازيهم بخير، جزاهم الله بخير. هذه هدية لنا وللشعب المغربي والملك. اللي بغاو المغرب الخسارة الله يخسرهم، الله يهلكهم. بزاف ما دينا كاس العالم، حتى لهاد السنة دي نديوه. حنا فرحانين بالمنتخب ديالنا لان حمرونا وجنا وديما ماشيين حنا معاهم حتى ال finale ان شاء الله ونديو الكاس. حنا عندنا املنا فيهم كبير وكبير في الله سبحانه وتعالى، حنا ديما معاهم، ديما Maroc. هذا الفوز تاريخي اللي كتسمى شرفوا بالكرة العربية والكره الافريقية، وهذا كان غير حلم وصدق حقيقة ان شاء الله، والحلم كنشوفوه بدا كيتحقق وما بقى والو ان شاء الله، ومربع الذهبي هذا. وشكرا بزاف على الركراكي l'avocat ديالنا اللي قالنا ديروا النية، وهنا ماشي معاه بالنية من الاول ان شاء الله، ما بقى لنا والو. الشمالي ديالنا وحنا كاملين معاه ان شاء الله. كنشكروا اللاعبات، الجمهور، جميع المكونات المنتخب عملوا واحد المجهود كبير اليوم. و viva Maroc وديما مغرب، وان شاء الله ديك coupe غنديوها ان شاء الله، ديك كاس العالم غنجيبوها، بقينا شي كنحلموا غنديوها ان شاء الله. كنحيوا هذه الجريدة وكنتمناو الفوز للمنتخب المغربي، وكنحيوا وليد الركراكي المدرب اللي عطاه مجهود كبير، واللاعبه اللي بذلوا مجهود حتى هما كبير، وكنتمناو الفوز ان شاء الله بهذا الكاس ان شاء الله. Viva المغرب. اول حاجة انا فرحانة بزاف للفوز المغرب بزاف بزاف، كنتمناو نديو الكاس، هادشي اللي كنتمناو. نتمناو ان شاء الله بحول الله نزيدوا للقدام، والدراري عملت المجهودات ديالها كثيرة كثيرة بزاف بزاف، والحمد لله شكرا لله. كنتمناوهم يزيدوا ويزيدوا من المعطيات ديالهم ويكون غير الخير ان شاء الله بحول الله. صراحة ناضي والله الا الحماس والجمهور كلشي فرحان. وكنبغي نشكر اللاعبيه ديالنا اليوم، وكنبغي نشكر المدرب اللي فرح هاد المدينة كاملة، وكما كتشوفوا نتوما اليوم، وباقي نديوها ان شاء الله، وباقي نفرحوا. وتحية المغرب و viva المغرب و viva لابوكا. تحية من مدينة تطوان. احنا فرحانين بزاف ملي ربحوا المنتخب الوطني، و viva السبوعه وما يجيبوها غير رجالها. تحية وطنية، viva الملك. شكرا وليد على هذا الانجاز التاريخي اللي حقق المنتخب الوطني المغربي، وهذا كاس العالم ان شاء الله بنكهه تطوانيه. وليد الركراكي تطواني، رئيس الوفد عم مالك ابرون تطواني، المزراوي تا هو تطواني. المهم تطوان فعل خير ان شاء الله، وان شاء الله باقي خطوتين وديو اللقب ان شاء الله. فرحانين بهذا الغلبة هدايا، وان شاء الله ال coupe ديالنا ان شاء الله، و viva لافوكا و viva الركراكي، وعمل الخدمة ديالو مزيانه ان شاء الله، وان شاء الله الكاس ديالنا المونديال ان شاء الله هذا العام، ونفرحوا المغاربة كاملة، ونفرحوا الناس في تطوان كاملة ان شاء الله، ونفرحوا هنايا في الخاصة، و viva لافوكا. الحمد لله على هذه الفرحة هذه وصافي، ما بقى لنا ما نقولوا بقوة هذه الفرحة هذه بزاف والله العظيم. تحية كبيرة للمنتخب الوطني لما قاموا به بمجهود جبار وكبير، و vive le Maroc، يحيى الوطن. المهم كنشكروا الطاقم التقني والفني ونبيل العياشي اللي كيتهلا في النعبيه ديالنا، ماكله قصبر وكذا، وان شاء الله هذا العام كاس في الجيب ان شاء الله. حنايا فرحانين بهذا الفوز اليوم على البرتغال، وان شاء الله نوصلوا لابعد نقطة في هذا المونديال ونديو كاس العالم ان شاء الله. وكما غلبنا بلجيكا وكرواتيا وكذا، ان شاء الله مع فرنسا ومع انجلترا كلشي ممكن، وتوقع هوات واللي جا مرحبا، وديما والتحيه الركراكي. فرحانين بهذا النصر بهذا الغلبة هذا، وديما Maroc، ديما Maroc اخاي ديما. كنشكروا المدرب ديالنا، عطى هذه التحفة هذه، خدم مزيان، وشكرا من اللاعبيه اي واحد واحد واحد، وتحية مغرب و viva تطوان. الركراكي قدر يقلب الموازين وعمل كلشي الدفاع، كلشي في الدفاع، واخا تخر رونالدو والو ما عمل حتى شي حاجة. Viva المغرب دائما فوزي ان شاء الله.